سلام سلام فتواتن كبرانن أمن العلم تركو نيشان علي بيتسا بابزال لخموا سلامكم بزح ترف في بلالي لك عبيت وي معري انكو عدوما نوشان علي بسلام مزاقم نيلو معنتي فيديو نازخوين كعاني واقع حزان زازارن سمينتون بلوكيتن بچاناي ገዛ መስርሒ يحزلكم مزيز نيخو زحز كيسي بفلاي سمينتو بتعمي زك آير كم معلتنا معلتي እና ክንደይ ንህዝብ ነግራኩም እስካብ ቪድዮ ፍጻመ ተኸታተልዎ ንቻናሌ ሓድሽቲ ዝኾንኩም ሰብስክራይብ ነባራ ዝኾንኩም ከዓ ላይክ ሸር እናገበርኩም ንኽተበረታትዑኒ ብትሕትና ይላው ላይክ ሸር ንትገብሩለይ ካብ ልቢ እናመስገንኩ እያ ሎማዓንቲ የካቲት ሓደ ወይ ከዓ ፌብሩዋሪ 8 እዩ ዝኸውን ዘሎ ማለት እዩ እስካብ ቪድዮ ፍጻመ ተኸታተልዎ ንቻናሌ ሓድሽቲ ዝኾንኩም ሰብስክራይብ حدش تسخنكم كعال لايك شر نقولكم عبرتات عني لايك شر تقولي كابل بنا مسكنكم إيز فتوكم حواتي إننا ياو باي ذا واي بزي شانالي زي كال أي شانال أيو كال حدا عاوي شانال لما وين يقال تسفش زلالو دق عبيت واي حزي أبز حلفه وقا سيراميك ساري حنيرة وقا سيراميك وقا قلم نايوش تجازنا نايرق وقا ناي معزو قلم بشاب بزو عينت وقا بحد كذي سريح لكم نيرة بناي وين وقال تسفش مالتيو كاو خعني بناي سمرة شانال زبلومو حدا حواتي بناي وين وقال تسفش سبسكرايب زي كبركني مثلني بزيلة تطيق عنيس لازلخن كال أي بزي سريح نيرنا حدا حواتي نمتاي بدقامي تسرح يلخ زيل أي نجار كنا ندون نتولني مالتيو مكنياتهم بتحدى شانالي زحتى نسوني بزي شانال زي كعني زحتى ننيو أنا نعو ينبر أنا خلاص سالساي مسرح دالي أيقوننا حنت فيديو سلازم بخلتي channel سكعز خون درس بخلتيو لأنه يوعلو سبسكرايب لازم لو واتساب بتي ثلاثة شو من تنشح سبسكرايب له بزي كعني 10 تنشح سبسكرايب لنا سلازي بزي زي لا بتي زي لا خع بزي لأنه بزي سلازحتوني نمتدي تملس الناس لازبرني تملكتي كأيام سلازي للإيا بزي أنا خال عايز أروى مالتي لنا كبرات حواتي يكرتا سلازي دق عبيت واي لو ما عنتي واقع تندينو كنقرأكم كلهو بايزوي تندينو لو ما عنتي نيش تنقرنا شارين أيو سمين تون لو ما عنتي زحش واقع كوينو نهو حد بوتا زحش له حد بوتا دمو زوسخ له بواقع تندينو كنجمرينا واقع تندينو بعل 10 نحنت فرا 3,400 ناي تركي برات مالتيو كاو بعل 10 بعد 10 كلتا شحن شو مهنتا ميتر 50 بايزوي زاقا زياد نسومن تسأنحيا برات سومن يتسأنحيو أوشت سومن إذا 10 لو ينزلو بر اسكاو حدو سومن تمساس على عدقا يزلو كاو سوني اسكا سوني مالتيو سمينتو يا معلت تك آيرن بر ازي برات نكي إنا حوصات أزار أوشت سومن بزح مكيارا يمزن كاو بعل 10 برات ينهرئي بعل 10 برات ناي تركي مالتيو نحنت فرش شحن 880 كاو خاني بعل 10 إنا هالرئي بعل 10 ناي تركي برات نحنت فرا شحن 330 كاو بعل 8 إنا هالرئي بعل 8 نحنت فرا ناي تركي برات مالتيو 845 تباهلكم لهم سلازي ازيت ناي تتأنكرا ناي تركي قدما ايو نيوش تعد تخيل لما نيشتني أنسيو يا نيوش تعد رما أي حزن تعد كان تعي جزا نحر كوينو تينا مشتا تينا جزا مسرح شدو نيوش تعدي أي حزن مالتيو سلازي كم زي مثل كاوخ عني تا برات خندي متر يا نتولو تي برات 10 متر يو كاوخ عني تا 10 دشا 10 4 شو منت ناولكو زفالي زلخو نايت برات رجلته الأمبر كله تنكران لأنه يعلو تنكاري لو لأنه يعلو رجلته لو لأنه يعلو ترمو سرحته لو زوعله أفت زوعله بوتا مالتنا لذي كاف شو منتس كعسر شان فلي خلنا تكنوس الأمبر قمته حد عينتي كله أبزي أجر كيتو لكم مالتيو كاو خاني ناي ستاف واقعنا هالرئي ستاف مالتيو بعد شدش تعذري نكيلو 300 قرشي نحر بعل شدش زغاد لكم كين رمو بعل شو من تبرت جازيهم بعل تخمس تافات تسرحوا وتخليهم استافان تعينتوا لمو نزتوا لهم برات ويك عتندينو
بين ويكع كلن تسرحوا مو بستافاجركم تحقفوا نايتي بين ويكع كلن حقافيو مالتيو نا بعرف الشتو خير نكيلو خلتاميت أرشي كاب بعرف الشب لعلي يلن كاب تحتون يلن كاب بعرف الشب لعل ترى لهم جن بعرف شو ما انتبرت جازيهم بعدهم تسرحوا كاو واقع شبو ويكع واقع سلك ايو واقع شبو نكيلو كلتاميتن سالسان أبزيا نيشتن وسخرياتني أنا عسرت أرشي كاو مسماريو مسمار نكيلو كلتاميتن سالسان حامشتن أبزيون نكيلو عسرت أرشي وسخ أرئنا نهيو مالتيو كم زي أتمثل حزنافتي وانا قدينا أنا أتخلنا نيحز أنا نيز أزأر نيز سمينتو أيو سمينتو بتعمي زك آير رقع بيتو أي معري حزي عروان دير نيخو زيبني عروان قاندي نقرأكم زلخو نيز سمينتو هكا حزي لو ما عن تزوى على التوخ نقرأكم بأمبوش حر 480 لكم نيرا نصوف تعاوي مكفافلي دحنا زبها العراقات شيء سبيت أي أنيرا لو ما عن تدومو كنقرأكم ناي تقادلت زبها سمينتو الله ناي تقادلت مالت بمحور كوينا مسي بمحور توديبهم منجستي سمينتو يومو بحسار يبزومو عرخ علي يشهدوا وتريفهم مات حساركم لكم زي خونس كم هاقرامي نقدو مالتي كن توديبهم بحري حزساتهم عفتي أنا حزش إحنا 400 سنة هزجز آخر الجزء نساتهم شرح مشتري لو ما نيرب سلازي وجا أو بتعوسي خبل نيرب حزخ عني أفتخارت دمكانات شحن حمشتن حمزان كبز حلو نساتهم دومو شحنا 400 نشد ولو إنها حزي أفتقاونا يتقارلتي شحنا 400 هلا تزيوسي خملا جن كمعلتنا معلت بتعمي زك آير مالتيو كم مشهد مخنيات دومو شحن حمشتن نهارس أريحهم بتيك عشنا 4 سالسان سلازنا برا كافت حساري زجز إسب شعو جزي دمو عيشت ورنت سميتونات أنا حسلت هار كبراشهم سلازي خالي إلى بنايب عليه قمت حزن ساتهم كافت خالي بوتاق أنيسهم بس 4 يشت ورلو إن رجع بيتوي كم زي مثل كأوخ عني حزة تخيلو نبياجو 16 نتبي 700 ركيب تحز سينوتراك 5 شح أرس كا 5 شوعتن صار 5 كنزل ولو من 15 كاوخ عني بلوكيت بعل 15 بعل 15 كوين هون ولكم رجع بيتوي بزا فيديو زياك إرسلتكم نقرت اللي أكومنت صحف لي سكع فيديو في الزامة لاستخدمتكم لي كابل بينا مسكن كويه لايك شير سبسكرايب مقبار جمو كي ترسعوا مالتيو سلازي بزي شانالي زي نايلو معنتي فيديو ياو نايبرات مستبقى موزو على قوة مساس علي منم مكياري مزان سميتاقين كم تازولكوهم مكيار نهي اشتاي مالتيو ياو چانسيو حدا شعي قنس حدا شعي وسخولك زي مكتالي بايزو ياي سميتو نقر بزح خامرو تخلو يحسروه بزح زي كامرو تخلو رما يقنسوا أيامنا رجع بيت ويب دعمي يسفتوكم من زهركم من